السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لنا غنديروا macarons الحامض. هنا عندنا 74 بياض البيض مع رشه الملح، وهنا 74 سكر، يعني قد السكر قد البيض. هنا عندنا 100 غرام بودر لوز و100 غرام سكر glacé، حتى هنا تيكونوا بحال بحال، اللي درتي في اللوز ديروا في هذا. وهنا غندير نكهة الحامض، ما عنديش غبرة غندير هادي. غنطلع بياض البيض ونتلاقاكم باش ما نخوي انا دقه واحدة باش ما نطولش عليكم الفيديو. بسم الله. هنا قبل ما نطلع غندير واحد النكهة ديال الحامض في نفس الوقت ملون. نتوما خوتي من بعد ما طلعت la meringue ديالي شفتوها، انت نقلب الطبسيل راه ما كطيحش، شفتو؟ هنا عندنا 100 غرام من بودر و100 غرام سكر glacé، نخويوها كاملة نحاولوا نخلطو. ما بغيتش نقطع هذه باش تشوفوا الطريقة باش كنخلط. غادي نتيستيوها، ها هي راه واجدة. حيت هاد المرحلة اللي ما عرفش ليها كطيح هاد l'appareil، كتجيه جارية بزاف، منين كيجي بوشيها وكيحطها كتبوش عليه كتجيه خفيفة كتهبط. اما الا حاولتو هكا كتحافظوا على داك الهواء اللي فيها وكتبقى l'appareil طالعه. نتوما كيشتو راه خط. خصها واحد شوية. دابا هي واجدة، وشيوها في البوش. خوتي هنا. نخويو هذا في ال poche. الفران درتو كيسخن. بسم الله. بقى بحال هكا تنكمل. من بعد ما كملناها كنخبطوها واحد شويه، نبداو نحيدو. ما تكون شي فقاعات حيدوهم. عفوا، ندخلو الفران تيطيبوا. هانتوما عندي فران فيه المروحه، يعني كتشعلوا عليه كدوز واحد 5 دقائق، كتحلوا عليه 5 ثواني، تحسبوا من 1 حتى 10 وعاود سدوه. هاما شوفوا تبارك الله، يعني اول تجربه ليا غادي ندير macarons، واخا حطيتهم ما مقادينش، ولكن بعد ان شاء الله نشري لهم السيباط ديالهم، وديك الساعه نبدا نحطهم يجيو مقادين في القياسات ديالهم. خوتو من بعد ما طابت macarons، هانتوما كي كتشوفوا راها ناجحه، راها طالعه، شفتوها. غنعمروها بهاد التعليكه اللي درت. التعليكه انا كنديرها تعليكه ديال الصابلي، وزدت عليها هذا ديال الحامض وال chocolat blanc، شوكولاط بيضاء. المهم شي بالنسبه لاول مره، اول مره غادي نخدمهم راه طلعوا زوينين، يعني ما عنديش هذا support اولا نبدا نطراسي غير هاد papier cuisson ونحط باش يجري العبار مقاد. انا كنعمروها بحال هكا. ونكنلصقو. بالنسبه للتعليكه شوفوا كي دايره التعليكه، التعليكه راه معلكه. نبقى بحال هكا نكمل هاد الحبات اللي عندي، نتلاقى معكم خوتي. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش ب les likes، طلع هاد القناه راه شحال من عام وهي محطوطه ما كنتسوقش ليها حتى دابا. المهم خوت ها هي macarons ديالي، باقي ما كملتهاش. ها هي كي جات، جات زوينه، جات معلكه. نقسم معكم وحده تشوفوها. ها هي باش تشوفوها من الداخل كي دايره، راها معلكه ورطبه. المهم الشكل ديالها كي جات راها معلكه. ما تنساونيش ب les likes، الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه، وراه ساهله، خاص غير يكونوا المقادير مضبوطين. هاد التعليكه هادي انا درتها التعليكه ديال الصابلي وزدت عليها النكهة ديال الحامض، يعني التعليكه اللي عجبكم ديروه ganache ولا ديروا التعليكه ديال الصابلي.